حتى قد تكون ثيابها قصيرة، تساهل. والأم صالحة يا أخوان، الأم صالحة كما ستعرفون. رآها شيطان من شياطين الإنس فتبعها حتى عرف البيت. لما عرف البيت بدأ يراقب البيت، فكانت الخادمة، لاحظ المشكلة الثانية، الخادمة تخرج وتضع مخلفات البيت في القمامة، يمر من عند الخادمة ويعطيها هدية بس فقط، مرة مرتين ثلاث حتى تعرف على الخادمة. فطلب منها رقم الهاتف فأعطته رقم هاتفها بعد أن استمال قلبها، فسألها متى تخرج الأم وتترك البنت في البيت، فقالت أدلك على ذلك، ووعدها بمبلغ مجزي. فعلا اتصلت بالخادمة وقالت الأم خرجت لا يوجد إلا البنت بليت نائمة، ففتحت له الباب ودخل. ولما دخل غرفة والبنت نائمة يريد السوء، يقول وجدت ما يمنعني. حاول، يقول يمنعني لا يراه، سبحان الله. حاول فخرج خوفا من أن تأتي المرأة. أعاد الكرة مرة أخرى وأعطى الخادمة مبلغا من المال وفتحت له، وتتكرر القصة ولا يستطيع أن يصل إلى البنت وهي نائمة. فقال للخادمة أعطيني تلفون الأم، فاتصل بها قال يا أختي أنت فلانة؟ قال نعم. قال أنا حدث لي مع بنتك كذا وكذا وقد تبت إلى الله، فأنا أنصحك ألا تخرجي ببنتك مرة أخرى إلا متسترة. ابنتك وإن كانت صغيرة فاتنة فتنتني، والله ليس هذا من دأبي وليس من حيلتي، لكن بسألك ماذا كنت تفعلين؟ قالت أبدا، كنت أحافظ على الأوراد في الصباح والمساء، وإذا خرجت من البيت قلت أستودعك يا ربي من في هذا البيت، أستودعك ابنتي، فحفظها الله جل وعلا. فلذلك المحافظة على الأوراد دعاء الوالدين وأثره في الحفظ أيها الأخوة، بل صلاحهما وكان أبوهما صالحا. الحديث معكم ذو شجون ولا يمل، فإنني أقول أيها الأحبة هذا الموضوع جدير بالطرح وبالمراجعة وبالحوار وبالمناقشة، والوقت لا يسعف لمثل ذلك، ولكن فيما بقي من فعاليات وأيام أن نأخذ اهتمامنا، أن نعنى بأبنائنا وبناتنا وبنات المجتمع، وأن نكون على حذر من وسائل الإعلام الفاجرة ومن شياطين الإنس والجن أيها الأحبة. وهذا المركز الذي أعد هذا البرنامج جدير بالعناية في الحقيقة، جدير بالمتابعة، جدير في الدعم أيها الأحبة. أقول لكم كلمة قلتها بالأمس لإخوانكم في المسجد، أنتم أهل الكرم وأهل الجود. هذه المراكز الشرعية كالمركز الآن التنمية الأسرية، كأيضا برامج تحتاج إلى دعم مادي. وإذا كنا نكرم الضيف لا يمكن أحد منا يكرم ضيفا بأقل من 1000 ريال أو 2000 ريال، وربما يصل البعض كما رأينا إلى الآلاف بطيبة نفس وانشراح وفرح وسرور. كم يكرم من ضيف في السنة؟ قطعا يكرم يمكن عشرات الضيوف، كم من الآلاف الله أعلم، قد بعضهم يستدين. ما أحوجنا إلى أن نستقطع، وهذا من الكرم الحقيقي، من رواتبنا مبلغا يسيرا لمثل هذه الجمعيات، لمثل مركز التنمية الأسرية، لغيرها من المراكز الفعالة لتحفيظ القرآن. وأبشروا والله بالعوض، أبشروا بالخير، أبشروا بالسرور، فتساهمون في هذه المشاريع وأنتم في بيوتكم. لو أن الإنسان ساهم ب300 ريال أو 100 ريال أو أقل أو أكثر يكون مساهما في هذا المعروف ومن باب التعاون على البر والتقوى. فما أحوجنا لهذا الأمر وأنتم أهل الجود والكرم والوفاء. وهؤلاء ماذا يعملون أيها الأخوة؟ يعملون من أجل أبنائكم وبناتكم. ويحدثني أحد الأخوة المسؤولين قبل قليل عن هذا المركز، يقول قضية الطلاق، وقضية الطلاق لها ما بعدها في فساد الأسرة، لها ما بعد. يقول انخفضت نسبة الطلاق بجهود يقوم بهذا المركز، ولا أشك في ذلك، لأنني رأيت هذا الإبداع وهذا التقدم، ورأيت في الحقيقة في هذا المركز ما أتمنى أن يعمم، وإن كانت في المدن الأخرى مراكز كثيرة، ولكن من الدقة والتنظيم والضبط والإعداد، فهو يحتاج إلى دعمكم المادي والمعنوي، ولكن المادي من أهم ما يكون. لماذا؟ لأنه بدون المادة جعل الله المادة قواما للحياة، فنحتاج إلى دعم هذا المركز باستقطاع ثابت، لأنك لو دعمت الآن بمبلغ ولو كان كبيرا مرة واحدة ربما انقطع، لكن سجل هذه الورقة وجعلهم يأخذا وأبشر بالعون. فالنبي صلى الله عليه وسلم يقول وهو الصادق المصدوق بأبي وأمي ما نقص مال من صدقة، ما نقص مال من صدقة، إن تقرضوا الله قرضا حسنا يضاعفه لكم. يقول أحد التجار، وأختم بهذه الكلمة، ما طلب مني سماحة الشيخ عبد العزيز بن باز مبلغا، وكان الشيخ عبد العزيز بن باز إذا ضاق عليه الأمر طلب من هذا التاجر رحمه الله جميعا قد توفي، ولكن أولاده موجودين، هذا التاجر يقول والله ما طلب مني في حياتي مبلغا إلا أعطيته إياه قل أو كثر، وما يمر إلا 4 أيام إلا أرى أثر هذا المال في تجارتي. 4 أيام. صدق الله وصدق رسوله صلى الله عليه وسلم. فأنفقوا وأبشروا بالبركة،
وأبشروا بالخير. ادعموا هذه المراكز أيها الأخوة، حذاري أن يضعف إنتاجها بسبب مادتها. هذا ما أدعو أهل هذا البلد الذين عرفوا بجودهم وكرمهم وفضلهم وخيرهم هكذا، ولا أزكيهم على الله جل وعلا، وإنما أقول ما عرفت مما أعرفه من أمثالكم الخيرين الطيبين، ولا أزكي على الله أحدا. أسأل الله أن يبارك فيكم، وأن يحفظ أبناءنا وبناتنا، وأن يحفظ النساء المسلمين، وأن يرزقهن الطهر والعفاف والجود والكرم. وأسأل الله جل وعلا أن يبارك في من أقام هذا اللقاء، وله من الدعاء والشكر والترحيب. وأستغفر الله وأتوب إليه، وأعتذر من كل واحد منكم إن كنت أخطأت أو أسمعت شيئا لا يحب أن يسمعه، ولكنه الحب والوفاء والمصارحة. وصلى الله وسلم على نبينا محمد. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شكر الله لفضيلة الأستاذ الدكتور ناصر بن سليمان العمر على محاضرته القيمة، والله نسأل أن يأخذ بأيدينا جميعا نحو العفاف والفضيلة. مركز التنمية الأسرية التابع لجمعية البر في الأحساء. معا لحياة أسعد. نسعد بك في البرامج العامة والتدريب لتطوير مهاراتك الحياتية والاجتماعية. نسعد بك في الهاتف الاستشاري لحل مشكلاتك الزوجية والتربوية بكل أمانة وسرية. نسعد بك في قسم إصلاح ذات البين لجمع الكلمة نحو الألفة والسكن النفسي. نسعد بك مشاركا بآرائك ودراساتك الهادفة في قسم الدراسات والبحوث. نسعد بك مع إعلامياتنا حيث الكلمة الهادفة والعبارة المؤثرة لمزيد عطف وحب. للتواصل هاتف المركز 03 57 52 929. فاكس 03 57 58 606. صندوق بريد 9190. جوال 05 05 9 6 6 3 2 الموقع الاستشاري www.almustashar.com. البريد الإلكتروني osry@almustashar.com. وللدعم الكريم نستقبل تبرعك السخي في مصرف الراجحي. رقم الحساب 1286080156443. جمعية البر بالأحساء، مركز التنمية الأسرية. أصلح الأزواج حينا في أمور شائكات، ليعيد الماء جريا نتوي منه الفراق. ونذكركم بالهاتف الاستشاري 9200 900. مركزا للحق يعلو في بلاد المكرمات، كما عاد الحب فينا والأماني والحياة. مركزا للحق يعلو في بلاد المكرمات، كما عاد الحب فينا والأماني والحياة. من آباء قد تولوا تاركين الأمهات، من ضياع للبنين أو شتات للبنات. من آباء قد تولوا تاركين الأمهات، من ضياع للبنين أو شتات للبنات. مركزا للحق يعلو في بلاد المكرمات، كما عاد الحب فينا والأماني والحياة. مركزا للحق يعلو في بلاد المكرمات، كما عاد الحب فينا والأماني والحياة. في طريق الله يسمو زارعا خير النبات، هل تظن الحصد إلا من جميل السنبلات؟ في طريق الله يسمو زارعا خير النبات، هل تظن الحصد إلا من جميل السنبلات؟ هل تظن الحصد إلا من جميل السنبلات؟ هل تظن الحصد إلا من جميل السنبلات؟
وحتى نلقاكم في إصدار قادم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.